مسعود عندك ظهر البيت، اخذ حصة انا والبنات غصبا عليك. ابوي انا ولدي كبروا، اريد حصتي اطلع من البيت، انا بعد ما اظل بالبيت. بويه المن طالع وانا متعود على وليداتك، وهذا البيت مالي ما شاء الله كبير و300 متر يشيلك ويشيل عائلتنا كلها. وين طالع انت؟ انت تقول لي متعود على وليداتك، انت لا تحبني ولا تحب مرتي، انا بعد كبر لا مالي بالبيت. يا علاوي براحتك تيجي تطلع، الله وياكم محمد وعلي. وبالنسبة للورث التريلا خذها الك وروح اقعد يم نسابتك. ابوي سهلة، راح اخذ جهالي وانا اطلع، بعد كبر لا مالي بالبيت. جي ربك سيستك يا وليدي، تدور وياي حصة من عندهم من اخوتك. ابو تركه مارتن، تعال ابوي، تعال ابوي، عندي وياكم وصية ابوي. ابوي انا صحتكم علاوي اخوكم اعطيته التريلا سجلتها باسمه، والتركي طالع هذا السند راح اسجل البيت باسمكم، خاف باكر عقبه يجي داعيكم، اريد البيت باسمكم عن مود اموت مرتاح. والله يا اخوتي سقد ما يستحون، اخذ حصة اخذ واعرف شو يصير ما يصير. منو؟ انت ما تستحون، تعرفون خوه اخوكم الكبير وما كان عليه بالطابو ومسويني ميت، والله حرام عليكم، البيت اخذ حصة غصبا عليك. ابوي انا ابوي جبرني ووقعت، وهذا بيتي، تريد ابيع عنه واعطيك حصة بكيف؟ بعد اخوك توقع علي انت وابنك تسووني ميت، بسيطة اخذ حصة غصبا عليكم، وانا بنور وانت اخوي وتشوف يعني اخذ حصة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. وين اخوك؟ يا خليجي. خير خويا ابو انوار، هو ماكو شيء، وجهك مقلوب وتريد ابو تريكه، شكو؟ كل احترامات ما خليته لاخوكم الكبير. شنو البيت مسجلينه باسمكم؟ بكيفكم انتم؟ اريد حصة انا غصبا عليكم اخذها من يمكم. شنو هذا الصوت؟ ايش عندك جاي؟ اخذت التريلا ورحت بعد، ايش عندك جاينا؟ انه فوقها طالب ورث، عمك الحصة مالك بهذا البيت، لو تنقلب الدنيا ربع دينار ما اعطيك. كل احترامات ما عندك، تصيح على اخوك الكبير، عود انت مسؤول عندك ظهر، البيت اخذ حصة انا والبنات غصبا عليكم، شنو ابوي يسجله باسمكم؟ ولا ما طالب تريلا، تريلا وين ذاك الوقت وين ذاك شنو؟ انا اريد حصة غصبا، راح اروح المحكمة واشتكي عليكم واطلع الطابو، موتيني مقعد علي انا ميت، غصبا عليكم اخذ حصة، وانا طالع وش عندكم سوا؟ هذا ابو انوار شو جاي يصيح علينا ويطالب بحصة، لعد ابوي مو طال تريله، هسه يريد انه بحصته من البيت شنو؟ انت بس لفظ جبان، وثاني شيء هو اخوي ادري بيه، بس انا كسرت حصاتي ورحت لغير عشيره، ومو من حقي يطالب بورث. اخوي انا بالنسبة لي ما له غرض وما اتدخل، انت اخوي وابو انور اخوي الكبير، حلوها بيناتكم. قاعد.